كيفاش تعرف اللي انت مدمن على الزطله ولا؟ ال side effects نتاع الزطله ما يظهروش كي تبدا انت متكيف، خاطر تبدا عامل جو مش normal. اما كي تبدا مش متكيف تولي ديما على اعصابك واي حاجة تقراها بالغلط. محلاها ريحتك اليوم. معناتها الايامات اللي فاتت ريحتي خايبه؟ ليه؟ فهمتني بالغلط، ما نقصدش هكاك. تولي فيسع ما تنسى، وتنسى حاجات مهمة على الاخر لازمك تعملها. احمد وليدي، انا خارجه بالليل، نص ساعة اخرى تدفع الغاز. باهي يا امي. فيش تنسى. باهي يا امي، مش تنسى. تمشيش تنسى. يا امي مش تنسى، 50 ننسى انا. اه امي، خير، الفطور وينه؟ اه يا وليدي، ظهرلي نسيت باش نحط الفطور. الوقت تولي تحسه يتعدى فيسع. مروح توا كالعادة سهر مع أصحابك تكيف الزطلة. وين كيف الزطله بابا؟ اخترع فيه من حيط الحيط نطيح، هاني نحكي معك جوي باهي. جوك باهي يعني. روحني مع الساعة متاع الليل. بابا، توا 8 متاع الليل يا اخي. تولي فيسع ما تتغشش. شبيك اليوم؟ نحس فيك متغشش. مانيش متغشش. تولي ديما على اعصابك. شبيك اليوم؟ نحس فيك على اعصابك. بربي كيفاش راك فيها على اعصابي؟ كيفاش راك فيها على اعصابي؟ كيفاش تولي ديما تبرني وتحس العباد الكل متبدله معاك. شبيك اليوم؟ نحس فيك متبدل. كيفاش ترى فيا متبدل؟ ليه؟ بالرسمي متبدل. بربي كيفاش ترى فيا متبدل؟ OK باهي، نعرف هكا ن exagérer، اما بالرسمي الزطله قادر تدمر لك علاقاتك الكل وترى العباد الكل متبدله عليك. احمد، انا ما عادش نجم نكمل معاك هكا، راهو وليت متبدل معايا. كيفاه المرة هذه متبدل معاك؟ هاني عادي. سيرين، نحس فيك متبدلة. كيفاه انا متبدله؟ تشوف روحك في التليفون. انا هو انت، حتى انت متبدل. كيفاه انا متبدل؟ شوف تليفونك. انا هو انت، فما حاجة ça va pas، ظهر لي يعمل في المونتاج متكيف. اسمعني، ما يجيش هكا راهو. جبتني باش نمثل معاك في فيديو، خرجنا الكل متكيفين، انا، امك، بوك اللي منتج، ناقص كل متفرجين باش تخرجهم يتكيفوا زاده. ان شاء الله تكون عجبتكم الفيديو، ما تنساوش تعملوا follow على ال compte انستغرام تاعي احمد ريابي.